بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لايك يا جماعة في الأول خالص على النتيجة الجميلة دي، وتعالوا نشوف مع بعض عملنا القرص المبسوسة إزاي. معانا كيلو من الدقيق منخول كويس جدا، ومعايا كوباية ونص من السمن، ومعايا نص كوباية من الزيت، وثلاث معالق من السكر، معلقتين شمر وينسون صحيح، 3 معالق سمسم، معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره بيكنج باودر، وكوبايه ميه احتياطي. ومعايا هنا كوبايه من اللبن، ونص كوبايه ميه فيها كوبايه ونص خميره متدوبه. اقول المقادير تاني: كوبايه ونص سمنه، ونص كوبايه زيت، نص كوبايه ميه، وكوبايه لبن، معلقه ونص خميره، 2 شمر وينسون، 3 سمسم، معلقة صغيرة ومعلقة صغيرة ملح وبيكنج باودر، وكوباية مية احتياطي للعجن. أول حاجة بعملها إن السمنة دي عندي لا هي مغلية ولا هي باردة، سمنة سخنة يعني يا دوبك إيديكي تستحملها. بحط السمن والزيت على الدقيق، دي أول خطوة. وبعدين ببتدي أحط كل المكونات اللي قدامي دي الجافة على الخليط بتاع الدقيق والسمنة. بحط الشمر واليانسون والسكر والبيكنج باودر والملح والسمسم كله عليها، وببتدي طبعا اقلب الخليط الاول بالمعلقة عشان بعد كده اعرف اشتغل فيه بايديا. اقلب الخليط كويس، ايوه زي ما احنا شايفين كده. عندنا يا جماعه الطريقه دي مختلفه خالص عن القرص الطريه، وهسيب لكم اللينك بتاع القرص الطريه عشان تقارنوا بين الاتنين. دي حاجه ودي حاجه، دي مختلفه خالص. دي اسمها القرص المبسوسه. يعني ايه مبسوسه؟ يعني لازم تتبس كويس زي ما انا ما بعمل كده دلوقتي قدامكم. مبسوسه في ببس السمن والدقيق مع بعض كويس جدا. بقعد اخدمهم كويس لحد اما القوام ينعم تماما في ايديا. هي دي الحاجة اللي بتتوقف عليها نجاح القرص المبسوسة وتطلع لي نتيجة في منتهى الجمال. هفضل ابس على قد ما اقدر. طبعا لسه العجينة مرملة قدامي او مخرفشة كده مش مظبوطة. ممكن تبسي كمان بالطريقة دي، في ناس بتحب تبس كده، بس انا برتاح للطريقة الاولانية. بحب ابس كده بالطريقة الاولانية اللي انتوا شفتوها دي. خلاص كده العجينة يعني بدأت تنعم معايا، تلاقيها نعمت كده وبقت عاملة زي المرهم. خلاص الدقيق اتمزج بالسمن كويس جدا، هو ده البس بالظبط كده تمام. العجينة اهي شايفينها في ايديا، بشتغل فيها على قد ما بقدر لحد ما الاقيها نعمت في ايديا خالص. انا مش هقطع حاجة خالص عشان نشوف الخطوات كاملة كلها، ما نقطعش حاجة، ونعرف نقارن ونعرف الفرق بينها وبين القرص الطرية. دي حاجة ودي حاجة، دي طريقة ودي طريقة. كده تمام. انا لسه برضو ببث في العجينة لحد ما اوصل للقوام اللي هنشوفه دلوقتي ده بالظبط. خلاص كده نعمت في ايديا، بقت ناعمة ازاي شايفين. هبتدي بقى احط ايه نص كوباية المية اللي فيها معلقة ونص خميرة، واحدة واحدة في السوائل، لان نوع القرص ده ليها ليميت في السوائل ما بنتعدهوش، ما نقدرش نتخطاه. فانا الاول حطيت كوباية المية، نص كوباية المية اللي فيها الخميرة، وببدأ الم كل شوية سوائل تحطيها تبتدي تختبري العجينة وتلمي. طبعا ما لمتش لسه في ايديا، احط نص كوباية اللبن وابتدي الم، اشوف هتتلم معايا ولا لا. لقيت برضو طبعا لسه محتاجة سوائل، لسه ايديا ملخبطة بالعجينة كده، يبقى العجينة ما بدأتش لسه انها تلم ولسه عايزة سوائل تاني. على فكرة ممكن تتعجن كلها بالمية، ممكن تستبدلي اللبن بالمية، بس انا بفضل الاتنين مع بعض بيبقى احسن في النتيجة. لسه هي يا جماعة عايزة سوائل تاني. ضفت نص كوباية اللبن التانية برضو بالراحة، وببتدي ألم عشان اعرف هي اتظبطت معايا ولا لا. زي ما انتوا شايفين كده كل كمية سوائل بحطها ببدأ اختبر هي لمت معايا ولا لأ. منزلش بالسوائل مرة واحدة، لان كل دقيق بيتقبل السوائل غير التاني. في دقيق ياخد سوائل كتير، في دقيق ياخد سوائل قليل، فمش كله زي بعضه. كده برضو لسه هي عايزة سوائل تاني، عشان كده انا حطيت كوباية المية دي احتياطي جنبي.
وهنزل برضو بالمية قليل قليل جدا، مش هنزل بيها خالص مرة واحدة. هبتدي الاول احط شوية. بعمل هنا قرصة لقيتها لسه بتشقق، فطبعا عايزة برضو نسبة من السوائل لان لازم وش القرصة يكون ناعم. خدت اهو حوالي فنجان صغير من الكوباية دي. وفي الاخر هنقول كمية السوائل اللي احنا خدناها زي ما احنا متعودين. كده تمام. برضو بلمها واشوف الدنيا فيها ايه. اعتقد برضو ان هي لسه عايزة سوائل بسيطة عشان تلم في ايدي كويس واوصل للنتيجة اللي هتشوفوها دلوقتي، واوصل للنتيجة اللي انا عايزاها. كده لسه هي عايزة برضو سوائل تاني. برضو مش هستعجل واشوف لمت ولا لأ اما امزجها كويس. لا، عاوزة سوائل تاني طبعا. هبدأ اخد حبة صغيرين خالص من المية اللي جنبي عشان اظبطها. لسه عايزة سوائل تاني بالرغم من ان ايديا سابت العجين وكله، بس لسه هي برضو عايزة سنة مية. هحط حوالي معلقتين من المية بس كده، مش هاخد سوائل تاني خلاص. وابتدي اخلط كويس وامزج السوائل بالعجينة. كده احنا خدنا كوبايتين الا ربع من السوائل، منهم كوباية الا ربع مية وكوباية لبن فقط لا غير. ما نتخطاش الكمية دي خالص لحسن القرص دي تبوظ مننا. ما بتاخدش اكتر من كده. كده خلاص. هبتدي بقى ألمها كويس وأعجن فيها شوية عشان تظبط معايا، عشان قوامها يظبط معايا. ما تخافيش، مش هتعمل عرق ولا حاجة. هي كده اتظبطت وزي الفل. واخدة سمنة كويس، متغلفة بالسمن كويس ومظبوطة، فمش هتعمل عرق معاكي خالص. كده تمام. نعمل كده زي ما انتوا شايفين بالظبط. خلاص. بعمل القرصة كده هلاقي القرصة مظبوطة معايا ومية مية. هبتدي اسيبها ترتاح، مش هسيبها تتضاعف، حجمها يتضاعف وتخمر. ربع ساعة بس وبعد كده هبتدي اشتغل فيها. خلاص. هنا شايفين قوام العجينة حلو ازاي وناعمة وجميلة ازاي. ببتدي بقى اشكل القرص بتاعتي على حسب راحتك. انتي بتحبي القرصة كبيرة ماشي، بتحبيها صغيرة ماشي. انا بفضل الحجم المتوسط، بتبقى القرصة برضو محملة وحلوة وشكلها لطيف، ما بتبقاش لا كبيرة قوي ولا صغيرة قوي. الحجم ده يعني يعتبر ألطف حجم في الأحجام كلها. ببتدي أشكل زي ما انت شايفة كده، وطبعا أبططها شوية من فوق عشان تطلع مظبوطة في السوا كمان. بس كده تمام. هخلص الكمية كلها وارجع لكم على طول. الكيلو رمى معايا ده طبعا هدخلها على فرن سخن مسبقا على درجة حرارة 200. بس احنا هنا بنغرز الوش كده بالشوكة، بنعمل شكل فيها بيبقى شكله لطيف خالص، يعني بيبقى شكلها حلو عشان في الخبيز تطلع شكلها متميز وحلو كده. بس كده خدت في الفرن حوالي ساعة الا تلت وطلعت بالجمال ده. ايه رأيكم بقى؟ استاهل لايكات كتير خالص على النتيجة الحلوة دي. شايفين القرصة حلوة ازاي؟ لو عجبكم الفيديو ادوني لايك وشير وسبسكرايب للقناة. تحياتي ليكم.